وهسه الساعة 5 الصبح وطالعين من الفلوجة إلى بغداد، أنا وعائلتي الكريمة، ونقول بسم الله وتوكلنا على الله. الواحد الأحد الفرد الصمد. وطبعا هسه وصلنا بغداد الحمد لله. هذا مطعم سالم دعبول مثل ما تشوفوه قدامكم. وهسه وصلنا نهر دجله. اليوم اكو فعالية حتصير، قفزه الثقة اللي اخويا راح يقفزها بنهر دجله، هو يداوم بالقوات الخاصة. وهذا نهر دجله قدامكم. تحضيرات القوات الامنية مثل ما تشوفون لحماية الجنود. طبعا كمية العالم والعوائل اللي جاي من جميع المحافظات العراقية جايين هنا يم الجسر. وهسه بلشت الفعالية. وهذا هو قواتنا الامنية الابطال. وهسه هذا اخويا هيقفز، بس اسمعوا لي صوت الجمهور كلها صيحة باسمه. بطل. وهسه حاول تكمل القفزة مالته، وهسه رايحين نستقبله هنا بهاي الساحة. هذا هو البطل اجى. ايوه. كملنا الفعالية وكملنا الهوسة كلها، وهسه باقين ببغداد نفتر بشوارعها. ما شاء الله باعولي شوارع بغداد والجو ما شاء الله كلش حلو. وهنا اختم تغطية هذا الفيديو من امام ساحة التحرير. سوينا لكم متابعة وتحياتي لكم.